حطيت لكم هذيك l'affaire، قلت لكم مليحه ندير لكم سهره للعشاق في Saint-Valentin. لهنا بعثوا لي رجال، نجي مدامتي ونجي نجي مدامتي. أهلا ومرحبا بكم متتبعي الكرام. نشرت وحيدة قروج عبر صفحتها على الانستغرام فيديو تعلن فيه أنها ستحضر لحفلة صاخبة للعشاق فيما يعرف بعيد الحب. وحيدة قروج تعجبت من كم الرسائل التي أرسلها شباب جزائريين للخاص وأنهم يريدون الحضور للحفل مع ما يعرف بمدامته. وحيدة قروج شجعت الفكرة وأطلقت نداء لكل واحد يحب يشارك في حفل عيد الحب، وهنا طلقت وحيدة قروج كم هائل من الانتقادات مع من يعارضون هكذا احتفالات، خصوصا أننا في بلد محافظ ومثل هذه الاحتفالات تشجع على نشر الفسق والزنا علنا وأمام الملأ في سهرات غير دينية. فيا ترى وحيدة قروج ستكمل تحضيرات هذه الحفلة وتتحدى الجزائريين أم تستحي على نفسها؟ أترك لكم حق التعبير في التعليقات. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد أول بأول. سلام. Bonjour، واش راكم؟ سمحوا لي l'image راهي floue parce que تليفوني مكسر، مازال ما خدمتوش، c'est pour ça. دخلت les messages، ما كنتش على بالي بلي كاين رجال في الجزائر هكا رومانسيين بزاف. حطيت لكم هذيك l'affaire، قلت لكم مليحه ندير لكم سهره للعشاق في Saint-Valentin. لهنا بعثوا لي رجال، نجي مدامتي ونجي نجي مرتي ونجي نجي مدامتي نجي مدامتي. Ça fait plaisir. خلاص دوك غير نكمل les préparatifs، راني نحط لكم كاع ال programme. Bonjour، واش راكم؟ سمحوا لي l'image راهي floue parce que تليفوني مكسر، مازال ما خدمتوش، c'est pour ça. دخلت les messages، ما كنتش على بالي بلي كاين رجال في الجزائر هكا رومانسيين بزاف. حطيت لكم هذيك l'affaire، قلت لكم مليحه ندير لكم سهره للعشاق في Saint-Valentin. لهنا بعثوا لي رجال، نجي مدامتي ونجي نجي مرتي ونجي نجي مدامتي نجي مدامتي. Ça fait plaisir. خلاص دوك غير نكمل les préparatifs، راني نحط لكم كاع ال programme.